سورة الناس سورة الناس مكية. مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. بنقولنا كريم بالناس. بالناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر من شر الوسواس الوسواس الخناس الخناس الذي الذي يوسوس يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس. صدق الله العظيم.